السلام عليكم، كيف بقيتو؟ مزيانين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة وما ناقصكم حتى شي خير. فيديو جديد ونهار جديد، باش ما نطولش عليكم سمحوا لي على الروينه. راني اليوم غندير سويطيقه للدراري، غير الدراري الصغارين هما اللي دايزه فيهم مساكن، وغادي ندير سويطيقه على قبل داك السيدة مسكينه اللي كنت عاودت لكم عليها، جاها عندها مسكينه سرطان في الدم، وغادي نقول لهم يدعيو معاها، ويا ربي تقبل الدعاء ديالنا، ويا ربي تجعل صدقه مقبولة ان شاء الله يا ربي. ودعيو معايا كاملين ربي تقبل صديقه ولا يسهل على الجميع، ويا ربي تشافيها تعافيها في هذا النهار الجمعة مباركة. خليكم معايا نشارك معكم غديوه ديالي شنو غنوجد هذا النهار الدراري ان شاء الله باذن الله. ما تزابيش، ديروا partage و les likes باش تشاركوا نتوما في هاد السويديقه. هنايا البارح هادي جاب لي الدجاج وغسلته مزيان ورقدته بالحامض والملحه والسكينجبير. دابا راني وليت عاودت له التشليله. هنايا مطيشه والبصيله والربيع غسلتهم ونعاود لهم الغسيله ديالهم، وغتشاركوا معايا ان شاء الله باذن الله. هنا عاودت لهم المية ديالهم، الخضرة باقا في الثلاجة غنغسلها. وهنايا اختي الطعيمه ديالي، هنايا ديك الساعة عندي انا كبيرة درت تبارك الله زايد. درت له الزيت، كدير له الزيت عاد كتفزكيه ما كيتكورش. ودابا غادي نفركو نديرو يفور حتى نصبعتها ان شاء الله. يلا خليكم معايا. ها نتوما خوتي، درت الدجاج، درت الكعبة معلقه كبيرة ومعلقة صغيرة د الابزار ومعلقة صغيرة د الخرقوم والمليحه والزيت. نخلي هادشي يتشحر مزيان. ربطه د المعدنوس ومطيشه محكوكه. دابا من بعد ما درت الدجاج يطيب، ديك الريقه ما كتهرسات لي. دابا عاد طبقتها درتها الكره. شوفوا ما شاء الله ديك الدهنية، هذا الطعام راه غير عادي ديال العبار ماشي بالباكيه. كدهنيه بالزيت عاد كدهنيه بالزيت عاد كتفوريه. شتي تبارك الله كيفاش كيجي احسن من حتى كتفوريه عاد كدهنيه بالزيت. يا ربي تقبل هاد الصاد. تنطيب لك شوية، سير سير وسير صاحبي، تنطيب لك شوية وسير. دابا غادي نغسل البرمة حتى هي مغبره، نغسل الكسكاس، نفور التفويره الاولى ونحطها حتى نقي الخضرة ونقرب نسالي، عاد نفور التفويره الثانية. تبارك الله ما شاء الله. سير سير، انا مرق الكوكوط ديالي وخلي نسد عليها. الكوكوط ديالي تبارك الله ما شاء الله. دابا نقطع الخضيره ديالنا، نبداو بالكراعه هي الاولى. شكون المتغيبات؟ ما كتنكرش الصاحب، ما كتنكرش هاد الكراعه، نديرها في كسيكسو. طبعا الدراري الصغار ما كيبغيوش الخضرة بزاف، كيبغيو غير الطعام، ما كيبغيوش نكثر لهم بزاف. الطعام، كثرت لهم الطعام. ماما. شكون هاد الزوينات ديالي؟ لا هايدا ماما، تكونيش خايبة، تكونيش خايبه. شوفوا مشاغبات، شوف شوف ميساء اريج عاي، عطيها اختك مبوه، عطيها مبوه. شومه باش ردك، هيدي هيدي سيري دابي. كتضحكي المشاغبه علاش؟ يا اختي المشاغبه، ما طولش عليكم بزاف، انا نقي الخضيره ديالي كاملة وغنرجع معاكم. هاد المشاغبات راه غنطول، انا غنضربهم. هيدي عليك، هربي هربي. درت البطاطا كتحطهم منها بزاف، نجيب ماء واحد اخر ونمشي. داكشي اللي كاين في الطياب نديرو هو الاول، داكشي اللي كيتعطل في الطياب نديرو هو الثاني. الكرايعه حتى كديري الكوار، كديري كلشي، عاد كديري الكرايعه سميتو. صافي دابا غنطلبو الكسكسو الفور عليكم معايا. واخا الدنيا مرونة وكلشي، نبقى هو الاساس. غسلت البرايمه، ويلي ويلي خلاص. تكون دابا طاب الدجيجه. طاب. انا دابا بقات شفت غير عند الجيران طاب شوية. كنزرب حيت الدراري كيمشيو للمدرسة. كنمشي نهار الجمعة كيجيو مع 12 وكيمشيو مع الجوج، يعني مع ديك الوحدة خصو يكون واجد. بريكه فينك؟ خصني نغطيه. تبارك الله ما شاء الله، يجعل فيك السكة والبركة. وهنا الحباب ديالي انا مبغيتش نهضر معكم في الاول الفيديو، بغيت بلا ما نبقى نبرز لكم راسكم بزاف وصافي. هنا الحباب ديالي فورت الطعمه ديالي راه غزاله ما شاء الله، وكنصحكم نصيحة اي واحد دار الطعام، كاين اللي يعرف وكاين تبارك الله اللي ما يعرفش، وحنا غير كنبارطاجيو معكم حياتنا وهذا الشيء ما كان وحتى حنا كنتعلموا. انا موالفه كندير الطعام بلا ما كندهنو في الاول في الزيت، كندهنو حتى كنفورو التفيره الاولى وكيعذبني في التفراك. دابا لا، دابا دغيا هاد الماء راه نقي اخوتي باش ما تقولوش موسخ، هذاك راه ما بقاش الماء، مشيت عند الجيران سعيت الماء وداك السطيل عندي مخليها غير الحلوة، المهم رقيقه عمرت بالماء وسقيت به الطعيمه ديالي وما بقاليش عاوتاني الماء. مع ما كنزكيش كنزكي غير هاد كنزكي ليها في التشطار صافي. تما ديك الساعة راه هي راه فركاها وفورها، نفورها التفويره الاولى، دابا غتفور التفويره الثانية. وهاديك الثانية راه رشيتها شوية تطلق حيت الطعام كيبغي يطرش باش ملي كترجع عليه داك السخونيه كيرطاب، كنشوفو كيخلي الطعام حتى كيبرد حتى كيفركو صافي كيجي حاجة ما كيجيش رطب. وهذا ما كان، انا غير بارطاجيت معاكم، عافاكم الله يسهل عليكم، دعيو كاملين مع ديك السيدة قولوا يا ربي تشافيها، ولات عندي عزيزه بزاف والله، ماشي زعما حيت صيفطات لي، لا حيت بقات فيا وحيت عزيز عليا وحيت بزاف د الحوايج وحيت ارتاحيت ليها، وجزائريه ماشي مغربية. وتحية لخوت الجزائر فين ما كانوا، صراحة الله داعمين واقفين معنا، والصراحة الله بحال خوتنا المغاربة، يعني خاوه خاوه ما بيناتناش الفرق، واقفين معنا وقفه ديال الرجال. هذا ما كان. شكرا لهم بزاف، وشكرا للدول العربية فين ما كانوا. ونصيحة واحدة اخرى، فركوا الطعام بالطراب كيجي غزال صراحة الله، وعاد من يبرد شوية عاد ولي مع حنا دابا بنات اليوم ما كنصبروش على الحرارة بزاف فمنا حار ويدينا ما كيصبروش على الحرارة. صافي تما كما كتشاهدوا تبارك الله ما شاء الله جاي مفرك وما معجنش كاع، وجا رطاب غزال. الدراري تبارك الله كلاو كيشكروا يقول لك خالتي الطعام زوين، وفرحتهم ديك المليكات الحلوة راه فوق الطابله درتها لهم، فرحوا بالحلوه اكثر ما فرحوا بالطعام. درك ودعاو الصراحة كاملين، ما بغيتش نصورهم على قبل راكم عارفين والديهم ما يبغيوش، واصلا كل واحد كنحترموا الراي ديالو. صافي ما صورت شي واحد باش ما يحسوش بالاحراج، وهذا ما كان. وشاط الخير موراهم وقالوا لي عجبهم الطعام وكلاو تبارك الله تشبعوا، وجمع الدراري بزاف ما شاء الله وكلاو وشاط عليهم الخير. مع تقريبا عارفين الدراري كانوا جاو من المدرسة مغديين وهذا، واخا عييت نسبب صراحة الله، ولكن تبارك الله كلا ما شاء الله. الله يجعل كل حبه بحسنه، الله يجعل يشافي اختي لمياء الحبيبة، يا ربي تشافيك وترجع لك ان شاء الله وليداتك. صافي هنا اخوتي راني كنفرك الطعيمه ديالي، هذه راها الثانية، درت تبارك الله درت 2 كيلو ديال الطعام، عطا زكا ولا ال double. صافي تما هانتوما اختي راني كنعجن وكندلك، كنقول ما دلكت. ديروا partage و les likes وطلبوا على انستا باش تطلع لينا هاد القناة. ما شاء الله القريعه طابت، كلشي طاب. التفويره الاولى ها هي، شوفوا ما شاء الله الطعام كي جا. اختكم خديجة وبنتكم خديجة واخا بقى صغيرة تبارك الله حويدكه وشاطره. دابا صافي غنتسنى غير يعاود لي التفويره باش غنحط للدراري ان شاء الله يا ربي ديالي. دابا غنسخن الجنيبات. هذه هي الطعيمه ديالي، نتمنى من الله دعواتكم. يلا الدراري راه كيتسنى خصني نحط ليهم. ومشاو دعاو مع ديك السيدة، قلت لهم دعيو معاها كاملين. دابا راني خرجت نغسل هاد القصيعه، نغسل القصيعه ديالي، نغسل المانات ديالي، نغسل الطبيله، نرجعهم ليهم هاد القصعه. هادشي ماشي ديالي، وانا غينتهي الفيديو ديالي، وجلستهم هنا على قبل عندي الضيق لداخل وعلى قبل الروين راكم شفتوا، قلت هنا جلسوا احسن. ايوا هنا غنتهي معكم الفيديو، بسلامه عليكم الى فيديو مقبل، الى فيديو مقبل. تمام الصحة والعافيه. ما تنساوش like و partage وتدعموا مع ديك السيده. يلا bye bye، السلام عليكم.